السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير. هاد لا فيديو غندير فيها ليكزارسيس الثاني في تي دي تاع ليمونولوجي. اول حاجه نقرا: pour vérifier si un sujet A jeune bien constitué présente une salmonellose, les échantillons sanguins ont été prélevés au jour 1, au jour 15 et au jour 30. Le jour 1 étant le premier jour des prélèvements. Ensuite, les sérums préparés ont été utilisés pour doser les anticorps antisalmonelles. Les résultats sont présentés ci-dessous. قبل ما نشوفوا les résultats نشرح شنو قالوا هنايا. عندنا باش يعرفوا واش واحد السوجي عنده ديجا عنده سالمونيلوس. واش عنده سالمونيلوس؟ خداو دي زيشانتيون من الدم ديالو في النهار الاول، يعني النهار فاش خداو لو اعتبروه هو النهار لو جوغ كاين لو جوغ 15 ومن بعد 30 يوم. من بعد اش دارو؟ خداو لي سيروم بريباري استعملوهم باش يقيسوا لنا شحال ديال لي زانتيكور انتي سالمونيل اللي كاينين، والنتيجه كاينه هنايا. عندنا لو جوغ الاول، الثاني زعما اللي فيه 15 والثالث اللي فيه 30 يوم. اللي غنلاحظوا باللي راه لو طو ديال لي لونتيكور غادي وكيهبط، يعني لو جوغ الاول كان عالي بزاف، ومن بعد في 15 يوم هبطات، و30 يوم المهم هبطات بزاف مقارنه بالجوغ الاول. كنظن واضح حيت اصلا ما فيش بزاف ما يتقال. السؤال الاول: que traduit selon vous la présence d'un taux élevé d'anticorps anti-salmonella chez cet individu au jour 1؟ شنو علاش المهم بالنسبه لكم داك لو طو élevé d'anticorps اش كيعني؟ كيعني بلي هاد لانديفيدو était bien infecté par salmonella، و داك لو طو ديال لو طو امبورطون ديال لانتيكور دلاله على انه السيستيم ايمونيتير ديجا رياجي، يعني ماشي ما يمكنش تلقى واحد الكونتيتي كبيره وديال لانتيكور. اصلا ما يمكنش تلقى لانتيكور ديال شي حاجه الا ما كانش تانفيكتا بداك لانتيجين. وهذا هو الجواب ديال السؤال الاول، يعني خصنا نقولوا بلي راه هو ديجا اي بيان ايتي بيان انفيكتي. السؤال الثاني: pensez-vous que la baisse du taux d'anticorps spécifique de salmonella au 15e jour correspond à une défaillance du système immunitaire de cet individu? Justifie votre réponse. اول حاجه ديفيونس هي العجز. قال لك واش داك الهبوط في الكونتيتي تاع لونتيكا واش كتعني لي بالضبط؟ قالوا النهار في 15 يوم. قال لك واش هادشي كيعني بلي راه كاين عجز مع التعليل؟ نو. علاش التعليل؟ دابا نورمالمون كون كان هاد السوجي عنده عجز، واش غادي يعطينا داك لو طو امبورطون في لو جور 1؟ ماشي منطقي، يعني باش يكون عنده عجز من ديبار ما خصش يعطينا اصلا واحد لو طو امبورطون ديال لونتيكو، وهذا راه جواب كافي. بالنسبه للسؤال الثالث: à votre avis quel serait l'effet d'une réinfection de cet individu par le même agent dans un an؟ الرأي ديالكم زعما الى عاود تعادى هاد لو سوجي بالسالمونيلا الشغيطه شي مورا عام، اش غيطرا؟ غتكون عندنا واحد الريبونس تري امبورطونط تري رابيد كي دور لونطون. وهذا الشيء المميزات ديال ريبونس سكوندير. كنعرفوا بلي فاش كيكون عندنا واحد لانفيكسيون كيكون فاش كطرينا فاش كنتخلصوا من لونتيجين كيكون عندنا لي سيلول ميموار. دوك لي سيلول ميموار كيبقاو لنا مده طويله. ديك فاش كتجي مثلا وما حدهم كاينين دوك لي سيلول في لو سون، فاش كتجي
عاوتاني دغيا انفيكتا نفس الانتيجين، راه كتكون عندنا واحد الريبونس سريعه جدا كتبقى مده طويله وكتكون مهمه. يعني فاش كيكون عندنا واحد المنحنى في الاول كتكون ما تحتاجش وقت كبير باش تبان لنا ديك الريبونس، وكتكون تري امبورطونط، حيت هادو هما المميزات تاع الريبونس سكوندير. وهكذا غنكون ساليت التمرين الثاني، وشكرا لكم، الله يوفق الجميع.